بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة حل بها العقد وتنفك بها الكرب وتفتح لنا بها أبواب الرزق. كلنا بنزهق من الروتين المستمر في الأكلات اللي احنا بناكلها، هي ما بنغيرهاش. معايا بقى هنعمل حاجات جديدة ومختلفة هتخلينا ناكل نفس الأكل بس بشكل جديد وبطريقة مختلفة خالص. النهاردة هنعمل كفتة الرز بطريقة مختلفة ان شاء الله تعجبكم واتمنى تجربوها. لو اول مرة تدخلي قناتي ما تنسيش تعملي اشتراك وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. معايا هنا كفتة الرز. انا كنت عاملة معاكم كفتة رز قبل كده واتبقى منها شوية كده من غير قلي، طبعا انا كنت حطاهم في الفريزر. فالكفتة دي عندي متجمدة، هروح اقليها زي ما هي كده متجمدة من غير ما تفك وارجع اوريكم هنعمل ايه. ادي الكفتة بتاعتي ايه بعد ما حمرتها في الزيت. تمام. هروح بقى على النار وابتدي اسويها معاكم خطوة خطوة. معايا هنا في حلة على النار فيها حتة سمنة حلوة كده، معلقة كبيرة يعني، وهنزل عليهم ببصلتين كبار متقطعين حتت صغيرة زي ما انتم شايفين كده، وابتدي اشوح البصل في السمنة اللي عندي لحد ما يدبل. واحط عليهم ورقة لوري او ورق غار، واحط كمان قالب من مرق الدجاج. لو ما عندكيش مرقة ممكن تحطي شوربة، طبعا الشوربة تبقى احسن يعني، بس انا بما اني ما عنديش شوربة فحطيت قالب المرق. واحط فلفل اسود وشوية من بهارات، 7 بهارات، واقلب. ادي البصلة اهي بتاعتي دبلت تمام التمام. هنزل بقى عليها بالكفتة اللي انا محمراها واديها تقليبة كمان مع البصل. لاحظوا ان انا ما حطيتش ملح عشان اسوي كفتة خالص الاول، وبعد كده احط نسبة الملح اللي انا عايزاها. اهو اديت تقليبة للكفتة مع البصل وبقية البهارات اللي انا حطاها. هنزل بقى عليها بشوية مية حلوين كده، واسيبها بقى تغلي وتستوي براحتها. اول ما تبتدي تغلي هحط اضافة. حطيت الملح اهو دلوقتي. اول ما تبتدي تغلي المية هحط حاجة كمان. الشوربة بتاعتي اهي بتاخد وتدي مع الحاجات. هنزل بقى عليهم ببطاطساية انا مقطعاها مكعبات كده، بتدي طعم حلو جدا. بس وده الطبق بتاعنا بعد ما خلص. احلى كفتة رز في شكل كباب الحلة. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي اشتراك وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. ما تنسيش كمان تعملي